چون پداش کاری مود خدایا شکرانگار چون سر بارس مذهب بلین گناهگارت ترمد خدایا خدایا سخرات موت گر جرازان خدایا خدایا عزیز با ایمان با توب نیزش خدایا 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 سوی نمار چون روز مگر بیزیش جنز دربار اسم زیمان ایت جو کپرات کسی بخشان جو کپرات کسی بران مغفرت کر آج جنز دربار اسم زیمان کے بلی گناہگارت دود دل مدل خدایا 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 شبیجی انال سماسوم علی اصغر سخون آلوده قمیز خدایا خدایا والله والله پھر مجھے دل کرو دعا مجھے دل میں خدا ایسی خدا بخش خدا کر سینن مشکلات آسان سینن برہن کر مغفرت انشاءاللہ سینن مالک والدین سہار خدن کر مغفرت خدایا سینن برہن کر تغزرا سینن مال ماجرین سامن ختم کر در گزار تون آقبت کت بخیر ولمی فتمت دل کرو دعائکم این اشتراک بسم الله الرحمن الرحیم اللهم انی اسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي كانت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي بلغت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي منعت كل شيء وبسلطانك
گناه بخش یمو گناه ستون روچن خدایا تیمو گناه بخش یمو گناه ستون امید چی ختم گتا اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل وكل خطيئة أخلتها اللهم إني أتكرم إليك بذكرك وأستشفر بك رضا نفسي وأسألك بجودك أن تدنيني من كربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تصالحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قادرا وفي جميع الأحوال متضرعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت طاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وأذل فيما عندك مكرته اللهم أغنى سلطانك وعلى مكانك وخفيا مكروه وظهر وغلب قهره وجاء قدرته अगर सका कोशिश कर चैन दरबारी निश्चित मगर चुप पद जाए वचन खराया मुमकिन मगर चैन हुकूमत निष्फरा मगर तुझ में सालस नस्माद اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لكبائر ساترا ولا لشيء من عملي الكبير من حسن مبدلا غيرا من حسن مبدلا غيرا تكمل قنا بخش الخلايا تكمل من الأيضا ستر فرج اگر میں پڑھن عزیز عائشہ میں زرر ونظر کر دیے مگر خدای چون عزیز ذات مگر چون رحمت کا عزیز کو تکریم کنا خدایا گناہ تکرار کرت جمین عیب چھپاوا من الگناہ چکو مغفرت گناہ چکو دا کریم آج بی اکرمی چونس دربار اسمزامت اشی بزید ساو خطا کتا تسوا چون اشکان يمسندس دربار اسمزش يمو پنن حالت المامو پنن گناہ مغفرت کرو آشی بی اکرامت پنن گناہگارت تلتنت پروردگار آسان گناہ کرت گزرا سال المان الماجن ساون خطن کرت رمزا من الأمل الكريم الحسن مبدلا غيرك لا
ضعیف بدنس پٹ کر رہا خدایا امزت نمرن آل وجی خدایا سبق کر زمان سال بیکن دن ساتن سو عذاب سولد خدایا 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 تد شمس مجھ فشار کامر دیاسا نور بدن جیزڑا سی بیکن فشار کامر سولد خدایا خدایا یا رب رغم ضعف بدنی ورقة جلدي ودقة عقلي يا من مدى خلقي وفكري وتربيتي وتربيتي عبني لاقتضاء كرمك فصالك برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي برائك بعد التوحيد وبعد من ترى عليه قلبي إما بفتح وليت في لساني بالذكر وهتفكر ضميري بالحب وبعد صدق توافي وأدوائي خاضعا لربوبيتك أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيت ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوهي تقرب لأضغتك صادقا وعلى ألسن الندب بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهها
پی اکلت خدا زمو فریاد اشی مشکلات اشی بیمار مهمات آجا خدایا خصوصا شیرانی طور بیمار پروردگار سان رانی جسمانی دادن کرد بن لطف کرم اکتوار من نظر بیمار یا تو مجلس مز بیمار ملتمسین بیمار ہسپتال مز بیمار زانی بیمارن کر شفای کامل عطا پروردگار آئی وہ بے بندے آسی سے التماس لا چکر الہی خداوندہ الہی باق پروردگارا سانی دینی دنیای حاجات روا الہی خداوندہ
امام خانه باکر مراجع نظام توبه سید سلامه یا غیاث المستغیثین یا حبیب قلوب الصادقین ویا اله العالمین افتراک سبحانه یا الهی وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاك طعم عذابها بمعصيته ووبس بين أتباعها بجرمه وجريرته وهو يلج إليك ضجيج مؤمن لرحمته ويناديك بلسان أهل التوحيد ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورحمتك ورحمتك أم كيف تظلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يوركه لهيبها وأنت تسمع صوت وترى مكانا كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتغلغل بين أتباعها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجر ثمانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها أيضا ما ذلك ذنوبك ولا المعروف من فضلك ولا مشبع لما عملت به الموحدين من برك وأسرارك فباليقين أبتغ لولا ما حكمت به من تعذيب جاهدك وقضيت به من إخلاص معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجلت نارك كنت مبتدئا وتدخلت بالأنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من علي أجريتها أن تهبني في هذه الليلة وفي هذه الساعة الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع الجوارح وكنت أنت رقيب علي من ورائهم وشاهدا لما خفي عنهم وبرحمتك خفيتا وبفضلك سترتا وأن توفر عبدي من كل اللهم صل على محمد وآل محمد सदा शुक्रगुजार खुदा से इसमें शुक्र करूं जैसे परवरदिगार तौफीक दो धन्यवाद
والله اسپز یمن ساعتن یمن شبن پز اس قدر کر زانن تم یم دنیا مو یم دنیا تشریف ایسی چن پتا اس کاری موت خدایا شکرانگار چن اس دربار سے مذہب بنی گناہگار سکرات موت گر آسان خدایا خدایا عزیز بائی مان باتوں نیز خدایا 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 سونا مرچن روچ مگر وزری جنز دربار اسمزیوان ایت جو پرات کسی بخشان جو پرات کسی من بران مغفرت کر آج جنز دربار اسمزیوان کے بنی گناہگارت دود دل بدل خدایا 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 شبیجی سخون آلودہ قمیص خدایا خدایا والله پھر میں دل کرے دعا میں دل میں خدا ایسی کہ خدا بخشے خدا کرے سائلن مشکلات آسان سائلن برہن کر مغفرت انشاءاللہ سائلن مارک والدین ساور ختم کر مغفرت خدایا سنن برحن کت گزرا سنن مال الماجرین سامن ختم کر در گزار تون آقبت کت بخیر بلو میں فتمت دل کرو دعائی کمین اشتراک بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي كانت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي بلغت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبرحمتك التي منعت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبقدرك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء
اگر میں پڑھوں عزیز عائشہ میں زانر پانس رو کر دیے مگر خدای چون عظیم ذات مگر چون رحمت کزا عزیز کو تقریب کنا خدایا گناہوں تکرار کرت جب میں عیب چھپاوا میں نے گناہ چکو مغفرت کران چکو دا کریم آج بھی اکرد چونس دربارس مزامت اشی وزید ساو خطا کتا تسوا چون اشکان یم سندس دربارس مزرش یمو پنن حالت الباو پنن گناہن مغفرت کرو آج بھی اکرد آمد پنن مناکارت تنت پروردگار آسان البلحن کرد گزرا سالن مالن ماجن دن ساغن خطن کرد درمزا من عملی الكلیم الحسن مبجل الغیران لا إله إلا
وقصرت لي أمري وبعدت لي أمري وعبسني أن في بعدها مالي وخدعت للدنيا بغرور الوهم ونفسي بجناية ما نتمنى يا سيدي فأسألك بعزتك أن رأيت وأن تدعي سوء عملي وفرعي ولا تخذلي بخفي من طلعت علي من سري فلا تراجعني بالعقوبة على ما عملت في قنواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريدي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وقل اللهم بعزتك في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي المجد ويقول أسألك الشكر والندب في أمري إلهي ممرا أجريت علي حكما اتبعت في هوى نفسي ولم أترس فيه بالتزيين عن أمري فغرني بما أهوى وأسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدوده فخالفت ما أمره فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاء وألزمني حكمك وقضاء وقد آتيتك يا إلهي بعد تقسيمي وإسرافي على نفسي وعلى ضعيف بنصبت كرة خدايا يمزت المنبر آل ودي خدايا صبخ زمان صار بأكل تمزات السوء عذاب تولد خدايا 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 تتشمس مجفشار كامل دياسا نور بدن جزنا سيد باقد فشار كامل تولد خدايا خدايا يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عقلي يا من بدا خلقي وفكري وتربيتي وبري وتربيتي عبني لابتداء
وتسلم إلى البلاء من كفيت ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوهي بفرقة لعظمتك صادقا وعلى ألسن النذر بتوحيدك صادقا وبشكرك واضحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حمت من الإذن بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طالبا وأشارت باستغفارك مذعنا ما كذاك النور ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا كريم परिणाजात मुहिम्मात बीमार मुश्किलात मद नजर तैद बे अकलत खुदा ज़मू फरियाद या करीम या करीम أنت تعلم دافعا كريل من وراء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه كبير مكتوب يسير بقاء خسير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل أموره المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم بقاؤه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضب واغتضابك وسخطه وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الدليل الحكيم المسكين المستقيم يا إلهي وربي وسيدي ومولاي بأي الأمور إليك أشكو ولما من هذا الجواب لأليم العذاب وشدته حملته للبلاء ومدته ولئن سيرتني بالعقوبات مع راهن وجمعت بيني وبين البلاء وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فبئت أصبر على فراقك وهبني صبرت على حرب نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي يفوق وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأخرجن إليك بين أهلها مجيجا عاملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين
أشي مشكلات أشي بمار مهمات رجاء خدايا خصوصا الشيروني تور بمار پروردگار سان روني جسماني داجن کرد بن لطف کرمك توابي من نظر بیمار یا تو مجلس مز بیمار ملتمسین بیمار اسپتالن مز بیمار زنی بیمارن کر شفای کامل عطا پروردگارای و به بنده آسی التماس ناچکر الهی خداوندہ الهی پاک پروردگارا سانی دینی دنیای حاجات روا الهی خداوندہ امام خانه با که مراجع نظام تو با صحیح سلامت یا غیات المستغیثین یا حبیب قلوب الصادقین و یا اله العالمین افتراک سبحانه یا الهی و بحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاك طعم عذابها بمعصيته أو بسبعين أتباعك بجرمه وجريرته وهو يلج إليك ضجيج مؤمن لرحمته ويناديك بلسان أهل التوحيد ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورحمتك ورحمتك أم كيف تظلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يورك لهيبها وأنت تسمع صوت وترى مكانا كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفها أم كيف يتغلغل بين أتباعها وأنت تعلم صدقها أم كيف تزجر ثمانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها أيضا ما ذلك ذنوبك ولا المعروف من فضلك ولا مشبع لما عملت به الموحدين من برك وأسرارك فباليقين أبتغ لولا ما حكمت به من تعذيب جاهدك وقضيت به من إخلاص معاندك لجعلت نار كلها بردا وسلاما وقد كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جنة نومك كنت مبتدئا وتدخلت بالأنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من علي أجريتها أن تهبني في هذه الليلة وفي هذه الساعة أخفيت
الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع الجوارح وكنت أنت رقيب علي من ورائهم وشاهدا لما خفي عنهم وبرحمتك خفيت وبفضلك سترت وأنت